كتشوفوا. هما دايرهم نسخنوا. نسكروا نديهم نشرو. ها كما كتشوفوا. ايوا كما كتشوفوا هاد البيت فيه كوزينه، فيه دوش، فيه كلشي. كما كتشوفوا ايوا الاخوان، كنتمنى تدعمونا بالمشاهدات ديالكم وبالاشتراكات ديالكم، ما تبخلوش علينا. حنا لو كن يعني بالنسبة اللي كيدخلوا الناس اللي كيدخلوا من برا ديال القناة وما عندهم لا مستوى لا والو من غير الحشيان ديال الهضرة والمعيار، انا داكشي الهضرة الخاويه انا ما عندي ما ندير بها. هادي بلادنا وهاديك بلادهم، كيما حنا بلادنا فيها مشاكل حتى هما بلادهم فيها مشاكل. وباش تقولوا شي واحد ميت من الجوع، حتى واحد ما ميت من الجوع، وانما الانسان اللي كان اللي فقير بحالنا يعاني صعوبة يعني باش يقدر يوفر الاحتياجات ديالو. اما في اي بلاصة فين مشيتي راه كاين الخضرة وكاين كل شيء، خاص غير الفلوس. علاش ما يكون بنادم، ما يكون بنادم يعني ينحاز لديك الناحية السياسية. حنا فاش كنا كنهضروا على المسائل ديالنا والمشاكل ديالنا، حنا ما كنهضروا حنا على حتى شي واحد. كنتمنى تدعمونا، وحنا لو كون كان شي واحد عاوننا بشي راس المال، بشي راس المال ما كناش غادي نمشيو حتى شي بلاصة، كناش غادي نمشيو حتى شي بلاصة. غير ال triporteur، غير ال triporteur هو الاخر، داير 2,020,000 موتور، يعني باش تقدر زعما دير فيه خضرة، باش تبدا بشي حاجة ولا دير فيه الحوت ولا ما كاينه حتى شي حاجة. حيت شحال من واحد يعني كيكتب لينا في التعليق يقول لك اودي نتوما مسطيين ما عندكم العقل، ها نتوما لهي، ها نتوما هنا، وتعايروا ديروا كذا وكذا. كاينه الازمة، الخدمة قليله، زيدها الطريق بعيدة، ما كاينش وسيلة نقل من غير الفلاحة. ولا مشيتي تحصلتي في اللاين مشيتي فيها مع واحد الخلا. ولو كون كان عندنا هنا غير الموتور راه بعدا بتحل المشكلة الاولى. لو كون كان غير الموتور راه بتحل بعدا مشكلة. هنا راه الفلاحة كنبقاو نتسناو الفلاحة حتى يدوزو، من غير الفلاحة ما كاينش اللي يهزك، ما كاينش اللي يهزك. بالنسبة للناس طوع الدوار كاينين عندهم الماطر، وما ما داروهم تتنتفو، ما داروهم تتنتفو، عندهم مسؤولية وعندهم شلا مسائل. عاد خلي دروك مع غلاء الاسعار، مع عارفين ان طلعوا الثمن يعني غلاء صاروخي قبل رمضان، يعني بحالنا حنا دروك كاينين الناس بحالنا وكاينين اكثر منا. اشنو غادي يديروا مثلا؟ ما كاينش خدمة، ما كاينش بديل. زيد هاد القناة اللي كنا معتمدين عليها، يعني حنا اشنو، حنا لو كون كان عندنا شي راس مال باش نقدروا نستقروا ونبداو نبيعوا في شي حاجة ما كناش غادي نبقاو نطلبوا، وانما ما كاينش البادرة. هادشي اللي خاصها تفهم الناس اللي كتبقى تعاير فينا هكا. التعليق ديالكم كاينين في اي بلاصة، حكا نتوما كذابين، حكا انا كنتحدى اي واحد يجي الى شاري ليا شي واحد شي دار ولا شي موتور، يجي انا نتحداه نمشي معاه فين ما بغا، ما كاينه حتى شي حاجة. حيت حنا لو كون عاونا شي واحد باش نبداو شي مشروع بسيط ولا باش نديرو شي حاجة، ما كناش غادي نخبيو معكم. اصلا كنشاركو معكم كلشي، صفحة بيضاء، ما كاينش تما لا كذوب لا تخرشيش. وزايدون حنا كنوجهوا message يعني الناس اللي عندهم الامكانية باش يعاونوا، سواء انا ولا شي واحد اخر، عندهم الامكانية انهم يعاونوا. وقبل ما يعاونوا يجي يشوفوا بعينيهم. ها هو هادي كيما كنعيشوا، كاين هنا كاين لهيه، باش ما يكونش بنادم منافق، كيما هنا كيما لهيه. حنا لو كون ما كانت هذيك السيده تخرج تطلب شحال كاع، تتسارى المدينة كاملة باش تلم نتاع 20 درهم. هاد 20 درهم فاش لايقة لك؟ زيدها حاجة واحدة اخرى، ان الواتساب ديالو خدام بنمره جزائرية وبلوكا ليه التليفون، ما طلعش مازال بغا يصور. فاش جا حذف الواتساب كامل، ومشات النمرة ديال السيدة اللي مخلصة البيي، مشى البيي ومشى كل شيء مع الواتساب ديال الجزائر. الواتساب ديال الجزائر او دروق الكود يوصل في ديك النمرة لهيه، ما بقاش خدام. عيا معاه، ما كاين والو. ولهيه في الجزائر ما تقدرش مو تمشي وتقول لهم حكا كذا ولا كذا، خاصو هو ب la carte ديالو ويعطيهم la carte عادي يشوفوا هما شي يديروا معاه. بلا هكاك ما كاين والو، حيت اصلا la carte كدوز واحد المدة كيبلوكيوها حتى تمشي تخرج اخرى. زيدها حاجة اخرى، هو حل واتساب اخر صيفط ليها، ما مازال ما دخلتش عنده النمرة ديالو اللي ديال هنا ديال المغرب. هذا ما كان.